mes chers amis. Bon, اليوم غادي نخدم معكم واحد البتيت اكزارسيس واحد بتيت كيستيون من ليكزارسيس ديال ليكزامان 2020 ناسيونال 2020 في جي ار سي اللي هو هاد لو بلان انويل دابروفيزيونمون كيفاش كنديرو نعمروه. لا كيسيون هي هادي اللي كاينه في ليكزامان. قال لك كومبليتي لو بلان دابروفيزيونمون بيان سور قبل عطاونا نحسبوا لا كونتيتي ايكونوميك ا كوموندي بلا ميثود دو ويلسون وعطاونا نحسبوا لا كادونس اوبتيمال وعاد غنكملوا هاد لو بلان دابروفيزيونمون. دونك انا غنخدم معكم هاد لا كيسيون هادي سوبوزون كو ديجا خادمين هاد لي دو كيسيون. Donc en utilisant les annexes اللي عطاونا اللي هما les annexes numéro 7 هذا et l'annexe numéro 8 بجوج بهم غنحتاجوهم. دونك هاد لي زانفورماسيون اللي هنا غادي يعاوننا باش نحسبوا لا كونتيتي ا كوموندي بلا ميثود دو ويلسون واللي غتعطينا 5 طن. غنحتاجوها في باش نعمروا هاد الطابلو هذا. وكاين هاد لو طابلو نتاع لي بريفيزيون دو كونسوماسيون. دونك غادي نشدو باش نفهموا. عندنا لو ستوك انيسيال. لو ستوك انيسيال كيكون اول ستوك انيسيال كيكون تعطى لينا في التمرين هكا باين بحال دابا هنا قالوا لنا بلي لو ستوك انيسيال اي دو 4000 كيلوغرام. دونك غنشدو هنا غنديرو 4000. لو ستوك فينال افون لا ليفريزون كيفاش كنديرو نحسبوه؟ كنديرو لو ستوك انيسيال ناقص لا كونسوماسيون. انا غنكتبها هنا لو ستوك انيسيال ناقص لا كونسوماسيون. دونك لا كونسوماسيون هي اللي تعطات لينا في هذا لو طابلو هذا في هذا لانكس لي بريفيزيون دو كونسوماسيون دو سيل مارين بور لاني 2020 en كيلوغرام. نردو البال سورتو في هذا ليكزارسيس لهذا الكيلوغرام ولا طون ولا هذا. المهم هنا عطينا بلي في جانفي 1700 كيلوغرام اللي تكونسومات ولو ستوك انيسيال هو 4000. دونك غادي ندير 4000 ناقص 1700 غتعطيني 2300. هذا هو لو ستوك فينال افون لا ليفريزون. شنو كندير؟ هاد لو ستوك فينال افون لا ليفريزون شنو قالوا ليا؟ هذا نقدروا نعتبروه انه سي ان ستوك دو سيكوريتي. بمعنى لو ستوك دو سيكوريتي قالوا لنا اي فيكسي ا 2 موا دو كونسوماسيون او مينيموم. يعني هاد لو ستوك هذا اللي خرج لي هنايا خاصو يقدني بور 2 موا سويفون. يعني هاد لو موا هذا وهاد لو موا هذا سويفون يعني اللي مور جانفيي لو موا فيفري ولو موا مارس. شحال خصني انايا في لو موا فيفري ومارس من الكونسوماسيون؟ خصني 1600 زائد 1700 هي 3800 وانا شحال عندي 2300. دونك ما كافياش. دونك خصني نكوموندي ولا كونتيتي نورمالمون ا كوموندي هي هذه اللي حسبناها في السؤال الاولاني اللي هي لا كونتيتي ا كوموندي هي 5 طن. 5 طن غادي نحولها للكيلوغرام تعطيني 5000 كيلوغرام. هي اللي غادي نحطها في لي زونطري هنايا. و لو ستوك فينال اجوستي يعني لو ستوك فينال اللي بقى ليا من مور لي زونطري هو لو ستوك عطاونا هنايا لا فورمول هو لو ستوك فينال زائد لي زونطري. يعني 2300 زائد 5000 هي 7300. وهذاك لو ستوك فينال اللي حسبت هو اللي كنشدو هو النيت وكنعاود نحطو في لو ستوك انيسيال هو اللي كيولي ليا لو ستوك انيسيال نتاع لو موا سويفون. وكنكمل بنا ميم ميثود. يعني عاوتاني غادي نحسب لو ستوك فينال افون لا ليفريزون اللي هو لو ستوك انيسيال ديالي ناقص لا كونسوماسيون ديال لو موا فيفري. كنبقى نقص كل حاجه. دونك غادي ندير 7300 غنقص منها لا كونسوماسيون د فيفري اللي عطاوني هي 1600 غتعطيني 5700. غنحطها هنايا. لي زونطري عاوتاني غادي نشوف هاد 5700 خاصها تكوفري ليا لي دو موا سويفون. يعني خاصها تكوفري ليا حنا كنخدموا دابا في فيفري خاصها تكوفري ليا مارس وخاصها تكوفري ليا افريل. 1700 زائد 1800 غنشوفوا شحال غتعطيني ونقارنوا. 1700 زائد 1800 غتعطيني 3500 وانا عندي 5700. دونك راه كافيني هاد لو ستوك هذا اللي عندي. دونك ما غنكومونديش. هاد لي زونطري هما لي كوموند واش غنكوموندي او نو بارابور لكل شهر وشنو كيكون. هنا 5700 قلنا وكانت عندي وانا خاصني 3500 دونك ما غنكومونديش. دونك لو ستوك فينال اجوستي هو لو ستوك فينال زائد لي زونطري زائد زيرو غتبقى هي النيت 5700. وهو النيت هو اللي كرجع ليا لو ستوك انيسيال في لو موا الاخر. دونك هنا غتجيني عاوتاني 5700. 5700 غادي نقص منها لا كونسوماسيون باش يعطيني لو ستوك فينال افون لا ليفريزون. لا كونسوماسيون اللي عندي انايا في لو موا الاخر
هي لو موا ديال مارس هي 1700. دونك 5700. باردون سي با لو موا دو مارس، سي وي سي موا دو مارس صافي هي هذيك 5700 ناقص لو موا دو مارس عندي 1700 هي 4000. دونك هاد 4000 غنشوفها واش قداني لهاد لي دو موا سويفون. دونك انا كنخدم في مارس غندير افريل زائد ماي 1800 زائد 2000 اللي هي 3800. دونك غادي نحط غادي نشوف 4000 وانا عندي 3800 دونك سي سوفيزون. 4000 كبر من 3800 دونك هنا غتبقى ليا 4000 النيت. عاوتاني هاد لو ستوك فينال اجوستي هو اللي غنردو لو ستوك انيسيال 4000. غادي عاوتاني هاد 4000 غنقص منها لا كونسوماسيون ديال افريل اللي عندي في لانكس نيت. افريل لا كونسوماسيون اللي عندي فيها هي 1800 دونك 4000 ناقص 1800 هي 2200. واش هاد 2200 كافياني؟ غادي نشوف انا عندي في لي دو موا سويفون اللي من مور افريل سيتادير ماي و جوان عندي 2000 و 2100. بيان سور باينه باللي هاد لو مونطون كبر يعني غيخصني نكوموندي لا كونتيتي ا كوموندي كما قلنا قبيله كتبقى هي لا ميم، هي لا كونتيتي اللي حسبنا بلا ميثود دو ويلسون واللي خرجت لنا 5 طن واللي حولناها الكيلوغرام وعطاتنا 5000. هذه هي لا كونتيتي ا كوموندي. وعاد غادي نجي هنايا وغندير لو ستوك فينال اللي حسبنا هاد لا فورمول هادي زائد لي زونطري يعني 2200 زائد 5000 ها هي غتعطينا 7200. هو النيت اللي غنرجعو لو ستوك انيسيال وغنكمل بلا ميم ميثود باش كيكمل ليا لو طابلو كامل. 7200 غادي نقص منها لا كونسوماسيون ديال ماي عندي 2000 في الكونسوماسيون ها هي دونك غتبقى لي 7000 نو ماشي 7000 7200 ناقص شحال عندي في كونسوماسيون ديال ماي 2000 شحال عندي 200 5200 غتبقى لي 5200. غنشوفني واش هاد 5200 واش كافياني لي دو موا سويفون. دونك انا خدامه في ماي لي دو موا سويفون هما جوان و جويي 2100 زائد 2500 هي 4600 وانا عندي 5200 دونك سي سوفيزون ما غاديش نحتاج نكوموندي ما غندير والو غتبقى لي 5200 هنايا. لا ميم شوز غنرجع هذا هو لو ستوك انيسيال. عاوتاني غنقص منه لا كونسوماسيون ديال جوان عندي فيها لا كونسوماسيون 2100 ها هي جوان 2100 في الكونسوماسيون دونك 5200 ناقص 2100. اي فوالا باش ما يطولش لا فيديو انا كملت الحساب بلا ميم ميثود يعني ديما فهاد هنايا كنحط لو ستوك انيسيال اللي بقى ليا في لو ستوك فينال اجوستي هو اللي كيرجع ليا لو ستوك انيسيال. ابري كنحسب لو ستوك فينال بهاد لا فورمول اللي عطيتكم يعني كندير لو ستوك انيسيال ناقص لا كونسوماسيون لا بريفيزيون دي كونسوماسيون هي هذه اللي تدات لينا في لي زانيكس كل شهر